أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحیم. تمام ویورز کو میری طرف سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج ہم آپ کو سکھائیں گے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 25 سے لے کر 27 تک. شروع کرتے ہیں سبق کو. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان اللہ لا یستحی ان یضرب مثالا ما بعودة فما فوقها وأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم. وأما الذين كفروا فيأكلون ماذا أراد الله بهذا مساعلا يدل به كثيرا ويحدي به كثيرا وما يدل به إلا الفاسقين الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يُرْسَلَ ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. سے اب ہم روانگی میں پڑھیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان اللہ لا یستحی ان یضرب مثالا ما بعودة فما فوقها وأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم فأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثالا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يفسد ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون.
हमारा पूरा हुआ। इंशाअल्लाह नेक्स्ट वीडियो में आपके साथ हाजिर होंगे। इजाज़त दें। अगर हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। इंशाअल्लाह फिर मज़ीद वीडियो के साथ आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में हाजिर होंगे। इजाज़त दें अल्लाह निगहबान। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।